تعادل الوداد مع النادي المكناسي 0-0. انا عطيتك واحد التعليق هنايا واحد نهار الجمعة قبل ما نخرج، وقلت لك attention هذه المباراه. قلت لي مباراة صعيبه. قلت لك مباراة صعيبه. قلت لك على من؟ قلت لك انا. قلت لي الوداد. علاش نقول لك علاش؟ لان الا شتي كيفاش جاية مكناس تيبان le match très très difficile الوداد. ثم قلت لك انا الوداد خصها تسجل من الاول، الا سجلت في 20 دقيقة 15 يسهل على الماتش. راه ماتش ما كانش خصو يسالي 0-0 normalement، لان كانوا فيه des actions لولا يعني كيف كنقولوا البراعه ديال الحراس بجوج، يعني chaque fois كل واحد كان كيتدخل بالشكل هذا. انا كنظن الماتش كان يقدر يسالي بنتيجة ديال 2-1، يقدر كاع حتى التعادل يكون في 1-1 ولا 2-2، ما كانش كاع تقدر تكون وتقدر يكون انتصار. راه اي فريق في ذاك الماتش كان يقدر يسرق الانتصار. يمكن التصريحات ديال ماكوينا بعدا واحد القضيه، كلشي دابا تيقول لك علاش غتغير فرقه اللي كانت غادية معاك مزيانه، وكنت هضرت لها انا وياك هنايا قلت لك الوداد دابا الان بمباريك وبالدراري اللي كيدخل. شتي هاد السمية اللي ذكرتي الاول؟ انا كمتفرج متواضع بانت لي المكانة ديالو لحد الساعة. لا بلاتي يا مولي، عندك جاب لك الله un meneur de jeu، دخلتي في 5 victoires successives غادي مزيان. علاش شكون اللي قال لك غادي تبدل؟ انا بغيت نعرف واحد القضية دابا، كنسمع adjoint يوسف اشامي. لا لا لا، ما كاين لا اشامي لا حتى شي منير، حيت ذاك النهار اللي هضرنا المحمدية راه هضر واحد اخر، واللي كيوقف دابا يهضر راه هو ذاك اللي مع ذاك l'adjoint. ما بقاش تقول لي شي حاجة اللي هي سميتو، الله يرضي عليك ما نسميوش، نعطيو السيد اسم ديالو. يمكن الا هو جالس تما انا لا اظن بانه عنده هذا الشغل هذا، حيت في ماتش بهذا الشكل تنجلسوا à terre وكنشرح سميتو attention راه لعبها مكناس، راه c'est un adversaire. هو déjà ما كانش هنا، كان في جنوب افريقيا. يقولوا لي بان هذه الفرقة راه انتصرت على في un derby وراه فرقه ما سهلاش. راه منين جا جريندو حنا قلناها اول حاجة خدمها هي ديك la défense بدا كانت سميتو. علاش غادي نغير انا الفرقة ديالي وعلاش نخمم انا البركان؟ واش انت ديتي 3 نقاط؟ لا، وديت 3 points بعدا ديالك ديال مكناس باش الماتش البركان يكون عنده voilà اهمية. دي 3 points ونوجد واحد، وانت كالوداد راه ما خصكش تقول انه انا غلطت ولا لا وانا ما وجدتش ليه. وعلاش؟ علاش؟ normalement هذا c'est un match الا بغيتي دير خصك تربحو باش تبقى دائما tranquille، ولا بغيتي ولا حاجة اخرى، وخصك تعرف بان هاد الماتشات اللي غادي يجيو كاين شي ماتشات ما غتلعبش فيهم كره، ما تقدمش فيهم مستوى كبير، غتكون فيهم النتيجة هي المهمة. اذا هدرت هو ارتكب غلط، قالها، قال لك انا ارتكبت خطا ودرت ودرت ودرت، فهمتي؟ قال واحد القضية اخرى، قال لك احسن حاجة اللي كانت positive هو الدراري في ال vestiaire. واش هذا ما عارفش بان راه الناس كتبكي في ال vestiaire وكدير هذه راه شي حاجة اللي هي طبيعية؟ واش ما عرفتش بان راه هو في الوداد وقعوا احداث داكشي ما تقدرش تشوفها، هستيريا بعد الهزيمة، الطوابل كيتكسروا والناس شي مضارب مع شي، بعض المرات كاع كتوصل على ان اشتباك، انت اللي درتي انت ما درتيش، هو راه غير ذاك الغضب. واش هو ما عارف؟ واش ما عارفش هادشي؟ حيت هو جاتو قال لك positif زعما بانه راه الدراري غضبوا، هو bien sûr غادي يغضبوا، والجمهور اللي كان كيتفرج فيك يمكن ما طلعتيش عنده تشوفو تا هو كيدير، راه تا الجمهور غضبان. ولا مشيتي للديور الناس اللي كيتفرجوا في المنازل والناس اللي كيتفرجوا في المقاهي، وغادي دير ال test ديال الوداديين اللي كانوا كيتفرجوا، راه غادي يشوف الناس ما يتيقش، يشوف الناس كيفاش الهستيريا والناس اللي ما كتاكلش والناس ما كديرش. راه يمكن هو جيب واحد العقلية من تما، حيت هما عندهم انا كنت كنتبعهم هانيه كيخسروا هما، شفتوا انا كيفاش كيسلموا، خاسرين demi-finale وخاسرين finale وعاديين كيسلموا وكيضحكوا، حيت هما في الطبع ديالهم واقيلا ما عندهمش مشكل. des anglophones. Voilà. Alors هو خصو يعرف بان حنا الدم ديالنا هنا سخون. الجمهور اللي يعول على ديك ال deuxième place en attendant باغيها. تعرف غير فين جاي. Voilà. وانت ما كنتيش انت عارف وباين انك جاي من واحد الثقافة اخرى، اللي جابك يقول لك ها فين جيتي. دابا حنا كنعيشوا هذا المشكل ديال la distance. خصني مرة نجلس ون orienter ك، نقول لك ها شكون حنا وهذا، ولكن معك للاسف. بحال نهار جينا كنهضروا كيهضر على السيتي وعلى جيفونتوس، عقلتي؟ من بعد القرعة ديال la Coupe du Monde. النصف الاول من الصورة اللي هو الوداد، واش ضيع الوداد الانتصار؟ لا، هو ضيع حتى الهدف اللي تسجل وترفض، يمكن كان غادي يكون 3 points بالنسبة للوداد. الطريقة ديال الشروط وكيفاش تعنات وكيفاش هذا كتبقى هي علامة استفهام. هذه هي اللي بحال اللي شفنا في المحمدية وشفنا ذاك الخط. هذاك الخط هو اللي كيبقى فيه سميتو، وخليهم اللي غادي. انا بالنسبة لي فريق الوداد انا كنظن انه هو مكناس ما كانش ضعيف، كان حاضر بقوة، ولكن المدرب ما دخلش لهذا الماتش باش ينتصر فيه، حيت ملي كدير تغييرات بهذه الطريقة بحال هكا بحال هرستي داك le rythme ديال داك l'équipe اللي كانت عندك غادية في واحد المستوى هذا اللي دارت 5 انتصارات. voilà علاش تهرسها. النصف الاخر ديال الصورة الكوديم. الطريقة باش لعبوا، الطريقة باش وقفوا، الفرص اللي ضيعوا. عندهم واحد هذاك ديال الديب اللي ضربت في كون دخلت هذيك كانت الوداد غتعذب. يمكن شي جوج ولا ثلاثة ديال وحده à terre اللي جبدها الحارس، ما كانوش بزاف، كانوا جوج ولا ثلاثة ركال جريندو، ما كانوش اللي هي سير معايا غير الطريقة باش كيديروا لك. شوف منير، ما كاين لا طريقه لا والو، ديما كنهضروا على هذه القضية. اي équipe كتجي كنقول لك انايا الا استغلت الفرصة كتقدر facilement سميتو، وهذا هو المشكل اللي كنهضروا عليه دائما في الوداد، حيت كاين دابا بوطويل عاوتاني، وهذاك انا لا اظن بانه كاين حويجات داروا حتى la qualité ديال les joueurs وهذا، فهمتي؟ هي اللي كانت. انا كنقول لك اختيارات دفاعيا انا واقيلا تنقول بانه الجمهور لحظة، انا لا اظن حركاس وبوطويل وهذا ما كنظنش انا منير فهمتي؟ كاين حويجات mais هاك قلتي انت، غير هو à chaque fois حيت كتقول لي l'adjoint راه ما ساهلاش منير. كاين adjoint كتجي تجلس وكتريح كتقضي غرض وصافي، كتدخل وتخرج وصافي، انت ماشي adjoint بهذه الطريقة. انا جربت هادشي عشتو، الا ما عندكش واحد l'impact في الفرقة مع المدرب، ونشوف ثاني شوفتي وندير بحال اللي كنشوف انا دابا في اوروبا، كنشوف مدرب مع جالس كيدير ودنيه، كيدير ذاك النهار ارتيتا مع عاطي ودنيه اللي معاه وهي غادية. الثقافة l'adjoint راه جزء من المشروع الرياضي ديال l'équipe. لا انا ماشي مشروع عندنا، غير يمكن دواء voilà مسكين صافي، غير سيرت تريح تما خاص. ولكن حتى اللي كيقبل بهذيك القضية حتى هو يتحمل مسؤوليته. كيتحمل مسؤوليته. باش ندوزو لمباراة اخرى، على اي الوداد بهذا التعادل مع فريق النادي المكناسي 40 كانوا عارفين النتيجة ديال بركان ديال المتصدر، فالوداد باش يبقى متشبت بالمركز الثاني ضيع النقط ديال الانتصار.